الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفراته الله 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 فأقر الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته الله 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته الله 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 أزكى الناس بأعلى الحسب كل العرب في خدمته الله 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 سعتي الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته الله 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 جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته الله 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 نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته الله